اوعى تحسب وزنك او نزولك على الميزان بالكيلو. دي كلمة جدا بقولها شهيرة لكل اي حد بيجي عندي العيادة عشان يعمل انقاص وزن وينزل. طبيعي كلنا مش زي بعض، في شخص ممكن يكون وزنه ازيد من 20 كيلو زيادة، في واحد عنده 10 كيلو زيادة، في واحد عنده 30 كيلو زيادة، في واحد 150 كيلو فعنده 50 60 كيلو زيادة. فبالتالي لو اتنين اصحاب جايين مع بعض او واحد وزوجته جايين مع بعض عشان يعملوا انقاص وزن، بنلاقي ان واحد بينزل 2 و3 كيلو والتاني بينزل كيلو او نص كيلو. هل احنا بنقارن بقى ونقول ليه انا ما خسيتش كتير او ما نزلتش بالكيلو 2 كيلو 3 كيلو؟ لا، هي دي النقطة بقى. احسب نزولك على الميزان بنسبة من وزنك. هل انت عندك 10 كيلو ولا عندك 15 ولا عندك 20؟ مثال، لو شخص 100 كيلو هينزل مثلا 10% من وزنه، يعني محتاج ينزل 10 كيلو. طب لو شخص عنده 60 كيلو محتاج ينزل 6 كيلو. فبالتالي ال 6 كيلو اللي محتاج ينزلهم هينزلهم في خلال مدة قد ايه؟ وبالتالي نفس القصة للشخص اللي عنده 100 كيلو محتاج ينزل وزن قد ايه؟ احسب وزنك بنسبة من دهونك، مش بوزنك على الميزان بالكيلو. هترتاح وتريح بالك. ودايما تفكر في مكتسبات الدايت ان انت بتعمل دايت عشان تخس وزنا وحجما وتكتسب صحة وثقة في النفس. فبالتالي هتلاقي مكتسبات الصحة عندك اتحسنت، مشيك وكفاءتك اتحسنت، لو في سكر او ضغط بقى احسن، لو في الام في الرجلين او في الظهر او تورم في القدمين هيتحسن. غير فكرك وابدأ صح وكل اكل صحي، واوعى تفكر في الميزان بالكيلو.